مساء الخير. احنا النهارده في MJ جايين نكلمكم عن متابعة الحمل والخدمات اللي بيوفرها المركز للسيدات الحوامل من أول يوم حمل لحد ما يقوموا بالسلامة، سواء ولادة طبيعية أو قيصرية. الاهتمام في المركز هنا مش بس including اللي هي التحاليل الأساسية اللي بتتعمل في كل مكان تاني، ولا إن احنا نعمل سونار للسيدات ريجولر علشان نطمن نمو الجنين وعدم وجود أي عيوب خلقية أو تشوهات فيه، لكن احنا كمان بنهتم بالحياة اليومية بتاعت السيدة الحامل، بنعتبرها كإنسان متكامل، بنهتم بصحتها سواء النفسية أو العصبية، سواء حركتها، شغلها، وجودها في البيت، ايه النشاطات اللي ممكن تقوم بيها وايه النشاطات الممنوعة، نوع الغذاء وأثره على البيبي وعلى الأم علشان يحافظ على صحتها وعلى صحة الجنين في نفس الوقت. ودي أهم حاجة في الدنيا، يعني هما معظم المشاكل اللي بتحصل للحوامل بسبب مش إنها ما بتاخدش الفيتامين اللي بتاخده أو إن تحاليلها بتتلخبط، لا، إن هي ما بتهتمش لا بصحتها ولا بغذائها وبتاكل بطريقة مش مظبوطة. السيدة الحامل لازم تعرف إنه الحمل بنقسمه ل3 مراحل. أول 3 شهور اللي هو الحمل المبكر، وده مهم قوي إن احنا نهتم بيه بأخذ السوائل والكربوهيدرات، ودي لأنها أولاً بتبقى سهلة في الهضم، ثانياً إن هي مفيدة جداً لوظائف الكبد بتاع الست اللي بيبقى أندر بريشر جامد من إنه بيضطر إنه يكسر السموم اللي ناتجة عن تكوين الجنين. وبتحصل القصة دي لبعض السيدات إنها تؤدي إلى ضعف وظائف الكبد لو ما اهتمتش بالكربوهيدرات في أول 3 شهور. ده غير إن احنا كمان بنخليها تركز على أكل المكسرات، لأن المكسرات فيها نسبة كبيرة من الفاتي أسيدز اللي مسؤولة عن تكوين الجهاز العصبي للجنين، وده اللي بيتكون في أول 3 شهور. بالشكل ده احنا بنضمن إنها بتاخد الغذاء اللي البيبي بيحتاجه منها من غير ما يأثر على الغذاء اللي بيوصل لجسمها ككل. تاني 3 شهور مهم جدا ان هي تاخد البروتينز بنسبة عالية وتاخد كمان الكالسيوم، لان دي الفترة اللي البيبي بيكون فيها عضلات وعظم، فبالتالي بيحتاج لين ميت اللي هي اللحم الاحمر، بيحتاج بوتري اللي هي الدواجن، وبيحتاج كمان السمك. لكن نركز ان السمك ما تاخدوش اكتر من 2 يومين في الاسبوع، ولازم يبقى ويل كوكت، ما ينفعش انها تاخد لي سوشي، ما ينفعش انها تاخد لي تونة او كاند ميت، لان الحاجات دي كلها في حاجة اسمها توكسوبلازما، والتوكسوبلازما دي بتتسبب لحالات كبيرة جدا من الاجهاض. بمناسبة التوكسوبلازما احنا كمان بننصح الست وانس انها عرفت انها حامل، انها لو كانت بتربي طيور، عصافير مثلا او قطط او كلاب، انها يعني تديهم لأي حد من صحابها، لان دول حاملين للتوكسوبلازما وممكن يتسببوا لها في حالات اجهاض. بالنسبة لآخر 3 شهور بنهتم قوي بالخضروات والفاكهة، وبنهتم برضو بالمكسرات تاني، لأن المكسرات فيها نسبة كبيرة من الفاتي أسيدز اللي بتحسن وظائف العضلات بتاعة السيدة وبتزود فرصتها للإنجاب الطبيعي عن طريق النورمال فاجينال ديليفري مش القيصرية. والمية طبعا مفيدة أثناء فترة الحمل كله، لأن البيبي عايم في مية، المية اكتشولي بتتكون قبل ما الجسم بتاع البيبي يتكون، فبالتالي المية دي مهمة جدا، لان البيبي عايم في 1.5 لتر مية زيادة عن ان الدم بتاع السيدة الحامل بيوصل ل7 لتر. السيدة العادية دمها 5.5 لتر، يعني كمان هي بتزود دمها ب1.5 لتر مية زيادة. فبالتالي ما فيش حاجة اسمها انا ما بشربش مية اثناء الحمل، غلط جدا. المية لازم تزيد أكتر من 3 لتر في اليوم على الأقل. غير المية دي علشان الجسم يحتفظ بيها بالذات في فترة الحر، ما ينفعش إن أنا أشرب مية وبس، لازم يبقى معاها أملاح ولازم يبقى معاها شوجر علشان يحتفظ الجسم بالمية دي. لكن طبعا إحنا ما بنقولش للست إن هي تزود الملح في الأكل، لأن ده ممكن يرفع لها الضغط، لكن بنقول لها أملاح طبيعية زي إيه؟ زي اللي موجودة في الفواكه والخضروات الخضراء، دي فيها أملاح طبيعية بتخلي الجسم يحتفظ بالمية اللي بتاخدها السيدة، ما تفقدهاش في شكل بول أو عرق.